انا اتجوزك على الهوا. لا شكرا. مطلقة بفخر 3 مرات. 3 مرات مطلقة على راس السطح، وبالمتعة ما بعرف قد العدد. شو بدي كذب؟ انت عم تلجأ لزواج المتعة ليه؟ سكس، هون خلصت. هي كم عقد متعة عاملة؟ ما بعرف الرقم. أطول زواج متعة قد ايه استمر؟ جمعة. أقصر زواج متعة قد ايه؟ نص ساعة. مكان اللقاء وين؟ بالسيارة. بالسيارة؟ لهاللقاء نص ساعة بالسيارة. قديش كان المبلغ اللي اتفقتوا عليه؟ 100,000. كيف عرفتي انه خلصت نص ساعة؟ طلعت بالساعة لنقول هلا 2 ونص بيخلص الوقت. ممنوع يبقى ايد قرنة. خلصت. كيف نص ساعة؟ قضاء حاجة. خلصت. تتجوزوا نص ساعة ألارم، نص ساعة خلصنا قضاء باي حاجة. باي. ليش بدي مرمطني كل العمر؟ وباي باي. وشو؟ غيرك أحسن. شو؟ باي باي. اللي بعده. ليش مستغرب؟ مش بس أنا، كل الدنيا هيك. أي أساليب إغراء ممكن تعمليها إذا عجبك رجل؟ بس الطلاق.